وصلت العشرة عندنا الوقت خصو يبدا هو الوقت وعلى انغام فاليدي ان شاء الله كلشي يكون فاليدي وكلشي يكون من الناس اللي غادي يتقبلوا في لي زيكزام دو باسريل. غادي ندوز وغادي نشوفوا لو بلان دو كور لو سيبور راه تصيفط لكم ديجا في لو شات ديال لا راديو. عافاكم اللي كان كلشي شافوا خليونا ان ميساج هكا نعرفوا ان الصوت كاين مزيان. شي حد من الناس اللي معنا ياكد لينا ان الصوت خدام مزيان. اوكي شكرا الاخت نسرين. اذا غادي نبداو مع لو بلان دو كور. اولا ملي كنهضروا على ليكونومي جينيرال كيكون الهدف ديال الكور تيكون واضح. اولا كنعرفوا لي تيرم ايكونوميك، كنعرفوا كيفاش لا سيونس ايكونوميك بدات، شكون هما لي فونداتور ديالها، علاش كتهضر هاد لا سيونس ديكونومي. هذه غتكون لا بارتي الاولى ديال لو بلان دو كور، وان شاء الله في لا دوزيام بارتي غنحاولوا نشوفوا شنو هو لا ميكرو ايكونومي و لو ماكرو ايكونومي. الوغ لو بلان ديال لا بروميير بارتي اللي كما كتشوفوا كتبعوا معايا في لا باج 2 من لو سيبور دو كور. premièrement غادي نشوفوا une introduction générale، les agents ont le circuit économique، يعني شكون هما الناس المتدخلين في الايكونومي وكيفاش كتتم العمليه الاقتصاديه بطريقه عامه. غادي نشوفوا هاد لي ميكانيزم ديال لا برودكسيون لا ريبارتيسيون ديال لو بينيفيس، باسكو كما كنقولوا ايكونومي كنقولوا لا برودكسيون كنخرج واحد المنتوج وهذا المنتوج كيتباع كيدخلنا واحد الثروه. هاد الثروه فين كتمشي وكيفاش كتفرق، اولا هاد البينيفيس كيفاش كيتفرق غنشوفوا في هاد لا بارتي. ابري غادي نشوفوا لومبلوا ديال لو ريفونو، هاد الربح اللي كندخلو فين كيمشي. كاين لا بارتي اللي كتمشي لا كونسوماسيون، كاين البارتي اللي كتمشي ليبارني وبارتي كتمشي لانفستيسمون. هادي غادي نشوفوا في هاد لو كور غنشوفوا كيفاش العمليه بقات غادا وكتطور. يعني من الاول كنا كنفكروا في هاد الريفونو كنشدوه ونخسروه وكنكونسوميوه كامل. ابري جات لا نوسيون ديال ليبارني، يعني كيفاش نخسروا واحد لا بارتي ونخزنوا بارتي اخرى. اي ابري مع التطور تاع الوقت غادي نوصلوا لا تروازيام بيريود اللي تخدها فيها الانفستيسمون. يعني هاد ليبارني خص واحد لا بارتي ديالو تمشي تانفيستا باش هكذا ندخلوا واحد مدخول اضافي. و لو كاتريام شابيتر غادي يكون على لو مارشي. المارشي هو السوق كنهضروا على فيه بزاف ديال المكونات، كيفاش كيتعامل فيه، كيفاش النظام تاع البيع والشراء فيه. لانتروداكسيون ما نطولوش فيها، غادي نديرو فيها برومييرمون واحد لا ديفينيسيون ديال لا سيونس ايكونوميك. كما كنعرفوا كاملين انها مقسمه لجوج ديال الكلمات باللاتينيه اللي هو واكوس ونوموس، وحده كتعني لوردر والاخرى كتعني ميزون. هذه ديفينيسيون كلاسيك، يعني اون فوا تحط لك لا ديفينيسيون او موان كتبدا بانها دو تيرم لاتان، كتعطيك واحد شويه لافونتاج بارابور الناس اللي غادي يجاوبوا بحاجه اخرى. كاين بزاف ديال الناس اللي عطاو واحد لا ديفينيسيون. غادي ناخذ لكم ديال جون بابتيست سي اللي النوتور ومن لي فونداتور ديال لا سيونس ايكونوميك، وهذا فيه هنا على لا ديفينيسيون ديال l'économie politique. L'économie politique est la science de l'administration des ressources rares dans une société. Elle étudie les formes que prend le comportement humain dans l'aménagement onéreux du monde extérieur, en raison de la tension qui existe entre les désirs illimités et les moyens limités des sujets économiques. هذه من اجمل لي ديفينيسيون اللي تعطات ليكونومي ديال لوتور جون باتيست سي. كيقول لك بان هذا العلم ديال الاقتصاد كيحاول يادمينستري لي ريسورس اللي كاينين وكيتعتبرها مقارنه بالزمن اللي داز عليهم. مثلا كنهضروا على المعادن، كنهضروا على الطاقات، كنهضروا على الاراضي اللي صالحه للزراعه. هادو كاملين من لي ريسورس ايكونوميك ديال اون سوسيتي. وكنشوفوا كيفاش ناخذوا لو كومبورتمون هيومان في لاميناجمون اونيرو دو موند اكستيريور. هادشي حيت كاين عندنا لي بوزوان ولا لي ديزير بزاف ما كيتسالاوش، ولكن لي مويان باش نساتيسفيو هاد لي ديزير وهاد لي بوزوان سون تري ليميتي. وهنا غتشوفوا في لو سيبور دو كور غادي تلقاو بزاف ديال لي ديفينيسيون. غادي نشوفوا واحد لا ديفينيسيون كي سينتيتيز هادشي كاع اللي تقال.
L'économie étudie la façon dont les individus ou les sociétés utilisent les ressources rares en vue de satisfaire au mieux leurs besoins. بالعربية بالدارجة هي كيفاش الناس يشبعوا الرغبات ديالهم علما ان لي ريسورس قلال بزاف. الوغ نشوفوا لي زيليمون فونداتور ديال لا سيونس ايكونوميك. هنا منين هضرنا على بزاف ديال لي تيرم. برومييرمون هضرنا على لي بوزوان ولا لي ديزير، واخا كاين واحد الفرق بيناتهم ولكن ماشي هو الموضوع ديالنا. لو بوزوان ايت اون سوسيسيون دو مونك، هو احساس بالنقص. هذا هو لو بوزوان، هذه هي لا ديفينيسيون ايكونوميك. غنشوفوا هاد لي كارactéristiques ديال هاد لو بوزوان. هاد لي بوزوان عندهم دي caractéristiques. Premièrement, la diversité. Il existe une multiplicité de besoins. À côté de besoins vitaux, apparaissent sans cesse de nouveaux besoins. أنا ملي كنهضروا على لي بوزوان فيتو يعني الماكلة، النعاس، الشراب، شي حاجة اللي ما نقدروش نعيشوا بلا بها. كاين un autre caractère اللي هو la satiabilité. C'est l'intensité d'un besoin diminue au fur et à mesure qu'il est satisfait. Au-delà d'une certaine intensité de satisfaction, le besoin se trouve saturé. هذا هو الإحساس بالشبع بكل بساطة. يعني ملي كتاكل بزاف كتاكل كتشبع كتوصل لمرحلة الساتيابيليتي، يعني لو بوزوان إلي ساتيسفي وما نقدروش نزيدو ناكلو أكثر لأن صافي شبعنا. L'interdépendance. Les besoins sont souvent substituables, certains vont complémentaires. هنا كنهضروا على les besoins de substitution. هذا واحد لو تيرم اللي غادي نشوفوه عاوتاني ابري. هاد لي besoins de substitution يعني مثلا كنهضروا على اتاي والقهوه، مثلا شي جوج مشروبات اللي بحال مثلا نهضروا على في نفس المناظره القهوه هو غنلقاو كوكا، يعني الا ما كانش هواي ممكن نشربوا كوكا، ما كانش كوكا ممكن نشربوا هواي. و d'autres fois تيكونوا كومبليمونتير، مثلا شي حاجه اللي كتمشي مع الاخر. نعطيو مثال بسيط، اتاي خصو مثلا النعناع كومبليمون ديال اتاي. كاين ليفوليسيون دون لو طون اي ليسباس. هادو لي كاركتيرستيك ديال لي بوزوان، يعني لي بوزوان كيتطور مع الوقت ومع الزمن ومع لونتوراج ومع ليسباس. lié à l'utilité d'un bien. يعني الفونكسيون برينسيبال ديال ان بيان، مثلا ملي كنهضروا على لا فواتور الفونكسيون برينسيبال ديالها شنو هو لو ترونسبور، ولكن هذا دي فونكسيون سكوندير، مثلا هو لابارتونونس ان جروب سوسيال. مثلا الا مشيتي خديتي فيراري ماشي الا خديتي داسيا، فهمتي؟ يعني كاين واحد شكل اخر كيبان في هذاك لو بوزوان. هنا شفنا لي كاركتيرستيك ديال لي بوزوان. ابخي ندوزو لا كلاسيفيكاسيون ديال لي بوزوان. كاين لي بوزوان بريمير اللي هما انديسبونسابل على لا في، بحال اللي قلنا قبيله هما الماكله، النعاس، الشراب، شي حاجه اللي ما يمكنش نعيشوا بلا بها. كاين دوطخ لي بوزوان سكوندير نيسيسير مي انديسبونسابل على لا سيرفي، مثلا التصافير، تدخل مثلا تمشي لشي عرس، تمشي دير شي حاجه اللي تقدر تعيش بلا بها. يعني الا ما صافاتيش ما غنموت. شحال من واحد فينا ما صافاش في هذا الصيف، يعني عادي ما طرا والو. كاين لي بوزوان تيرسيير اللي هما il concerne le superflu. هنا ملي كنهضروا على لي غادجي، لي فيسيليتي، مثلا تاخذ واحد الساعه غاليه، شي حاجه بحال هكذا، هادو تيرسيير. كاين لي بوزوان انديفيدويل اللي هما à caractère subjectif. Ils sont satisfaits par chaque individu en fonction de son âge, ses goûts, sa culture. هنا مثلا تنهضروا لو بوزوان ديال لو مارياج. لو بوزوان ديال المارياج il est par rapport à l'âge. Les goûts se diffèrent de quelqu'un à l'autre، ولكن عاوتاني par rapport à l'âge، par rapport فين كباب مثلا بزاف ديال الحوايج. Donc c'est des besoins individuels qui se rattachent plus à la personne que aux besoins. Ok, les besoins collectifs, ils sont satisfaits par l'État et correspondent à des besoins ressentis par toute la population. هنا كنهضروا على l'infrastructure، la sécurité، الصحة، بزاف ديال الحوايج اللي كيهموا لا سوسيتي كاملة، هادو كيتكلفوا بهم الدولة. ابخي غادي نشوفوا لو بيراميد دو ماسلو، المشروع اكثر حاجه مشهوره واقيلا في ليكونومي جينيرال هو لو بيراميد ديال ماسلو اللي كيهضر على لا كلاسيفيكاسيون ديال هاد لي بوزوان.
ابار هاد الكلاسيفيكاسيون اللي عطينا مي عطاهم سو فورم بيراميدال. هضر على اول حاجه خصنا دي بيزوان بسيكولوجيك فيزيولوجيك. كنعتبر فيزيولوجيك يعني هي اللباس الماكله داكشي كامل. مواها كيجي لو بيزوان ديال لا سيكوريتي. ابري كندوزو لو دوزيام ستاد اللي هو لو دوزيام ستاد لقاش كاين في هاد لو بيراميد اللي مقسم ثلاثه ديال لي زيتاج ونقسم على 5 بارتي. Les deux premières parties les besoins physiologiques de sécurité qui sont le premier stade. Le deuxième stade fait l'amour ou l'appartenance à un groupe social ou deuxième stade. Après l'accomplissement personnel. Le troisième stade fait l'estime de soi et des autres. هادو واضحين ما كيحتاجوش بزاف ديال الشرح. دونك لحد الساعه ما عرفتش واش متبعين ما غادي بشويه. الا كان شي واحد ما فهم شي حاجه راه كاين الناس اللي قاريين ليكونومي كيجيهم هادشي بان، ولكن كاين الناس اللي ما عمرهم شافوا ليكونومي ما عمرهم شافوا هادشي على حساب الاختصاصات اللي كاينين. واش هادشي لحد الساعه واضح؟ هذا كور ديال السيزيام والديبي ديال الباك، دونك شي حاجه شويه سهله. غادي ندوز شويه نقص شويه وما هادشي نخلي لكم تشوفوا. غادي نعطيكم مثلا غير لا ليميت ديال لو بيراميد دو ماسلو. ماسلو لا فورم بيراميدال كما قلت قبيله قسمها على ثلاثه ديال لي زيتاج او ثلاثه ديال لي ستاد وهما 5 في لو توتال، ولكن قال بان خصنا نمشيو بهذاك الترتيب، يعني لو بوزوان فيزيولوجيك بوي دو سيكوريتي بوي ديال لامور ولا كومبليسمون مي لي ليميت هو ان ممكن يكون عندنا لو سونس كونترير. ممكن نقلبوا على لو بوزوان دو سيكوريتي قبل ما نقلبوا على لي بوزوان فيتو. واش واحد تيبات في الزنقه واش غادي ما يقلبش فين ينعس قبل ما يقلب على شنو غياكل؟ ما يمكنش نمشيو بهذاك الترتيب دائما. هادو هما لي ليميت اللي تعطاو لو موديل ديال البيراميد ماسلو. غنشوفوا لي ميثود دو لا سيونس ايكونوميك. Premièrement, le raisonnement économique est construit à partir d'hypothèses. On a la page 8, laisse les bras le support. Les méthodes de la science économique, le raisonnement économique est construit à partir d'hypothèses s'efforçant plus d'expliquer la réalité que d'indiquer ce que devraient être les choses. Donc, le raisonnement économique je suis objectif, mais c'est subjectif. Mais quand je vois qui va se connaître les choses, voilà qui fait la réalité des choses. هنا كنقولوا بان هاد لا سيونس ايكونوميك dispose de deux outils d'analyse. هما le microéconomique ou la microéconomique كنعتبر هي l'analyse porte sur un agent économique donné. يعني كاين بزاف ديال لي زاجون، كاينين 5 ديال لي زاجون غادي نشوفوهم في الدوزيام شابيتر، ولكن l'analyse ميكرو كتشوف غير كل واحد بوحدو، يعني دي دوني انديفيدويل ديالو. Par contre, la macroéconomique تشوف l'ensemble des agents économiques, يعني les agrégats économiques. Puis il y a les systèmes économiques. C'est le problème de la répartition des richesses créées comme celui de leur obtention n'a pas eu la même solution partout dans le monde. Les principes sur lesquels se fondent les réponses à ces grands problèmes constituent un système économique. التقسيم ديال التاوى باش يكون ما يمكنش يكون بنفس الطريقه، لان كل دوله عندها ليزونتوراج ديالها، عندها لونفيرونمون ديالها، ما يمكنش يطبقوا نفس القاعده على كاع ليكونومي. داكشي علاش كاين دي سو سيستيم. وكنعطيو لا ديفينيسيون ديال ان سيستيم ايكونوميك كوم ان schéma d'organisation sociétale de la production, la distribution et la consommation des biens et services. وهنا من لي سيستيم اللي كاين لو سيستيم كابيتاليست. لو سيستيم كابيتاليست معروف انه لي انستيتيوشن لي اوبجيكتيف اي لي ميكانيزم. لي انستيتيوشن ديال هاد دو سيستيم سي لا بروبريتي بريفي دي مويان دو برودكسيون. ملي كنسمعوا هادي اوتوماتيكمون فين كنفكروا كارل ماركس. كارل ماركس شنو قال بان الملكيه الخاصة لوسائل الإنتاج ماشي الملكية العامة لوسائل الإنتاج. هذه هي الفرق بين الرأسمالية والاشتراكية. هذا كوع عاوتاني ديال الاجتماعيات. في
الاجتماعيات قرينا هادشي، قرينا البروليطاريا، الطبقة الكادحة، هذاك التخابيط، ها العلاقة ديالو بالايكونومي. يعني اول حاجة كنقولو الملكية الفردية لوسائل الانتاج، ياك غندوزو لحاجة اخرى سو الليبراليزم ايكونوميك. اي واحد عنده الحق يبيع يشري يدير هداك الشيء كامل، والضوء ديال الدولة كيتقلص في الحال. هذا هو لو سيستم كابيتاليست. لوبجيكتيف ديال هذا لو سيستم سي لو ريشيرش دو لانتيغي انديفيدويل اي دو بروفي. قلبوا على كل فرد يربح، ماشي المصلحة العامة ولكن المصلحات الخاصة. كيفاش كيخدم هذا لو سيستم؟ هذا لو سيستم ريغولي بار لو مارشي، يعني بار لا لوا ديال لوفر لا دوموند. انا عندي واحد البيضه اليوم ساويه درهم، غدا ساويه 2 دراهم على حسب الناس اللي جاو باغيين يشريو. الا كان البيض موجود غادي نقص الثمن، لقاش كاين 7000 واحد غيبيع البيض، ولكن لما كانش بنادم موجود الثمن غادي يطلع. مثلا هادوك كنهضروا على لي زوفرور، وإلا مثلا تزادوا لي دوموندور كانوا 10 الناس كيبيعوا 10 الناس تيشريو، الحل ساهل. وكنتصور كاينين 10 الناس يبيعوا، كاين 100 واحد ولا كاين 1000 واحد كيدير 10000. هنا كيتبدل الثمن. هنا وقيلا هضرنا على لي كاركتيرستيك، دونك بلا ما نعاودو نزيدو نديطايو فيها. غادي ندوزو لان اوتر سيستيم اللي هو لو سيستيم سوسياليست. تا هو عندو لي انستيتيوشن، لي زوبجيكتيف اي لي ميكانيزم. لي انستيتيوشن ديالو شنو هو؟ سي لا بروبريتي كوليكتيف دي مويان دو برودكسيون. هو اللي هضرنا عليها دابا، هو لا ديكتاتور دي بروليتاريا par le biais d'un parti unique communiste qui contrôle l'essence des rouages de l'État. يعني الا شفتو غادي تلقاو لي انستيتيوشن في الطريقه باش كيتشرحوا بواحد الطريقه اوفونسيف. علاش؟ فقط لان الدنيا ولات كامله كابيتاليست وما بقاش لو موديل سوسياليست. يعني ديما خصهم يخابقوا في هذاك الكومونيست والنظام الاشتراكي، كل ديما غيبقاو يسبوا فيه. الوغ شنو هما لي زوبجيكتيف ديالو؟ هو انه ما يكونوش لانتيغي انديفيدوال، ولكن يكون لانتيغي ديال اون سوسيتي سون كلاس او شاكان بو ساتيسفير سي بيزون. هذه طريقه اخرى كتخدم بلا ريغولاريزاسيون داكتيفيتي ايكونوميك باغ ان بلان امبيراتيف، كونترول دو كوميرس اكستيريور بار ليتا. يعني الدوله هي اللي كتحدد بشحال تبيع، ماشي انت اللي كتحدد بشحال تبيع. الثمن ديال البيع والشراء تيكون واضح، وكتتحكموا في الداخله والخارجه اوتروم. دابا هنا شفنا جوج ديال لي سيستيم كنظن واضحين. ابخي غادي ندوزو لي كورون دو لا بونسي ايكونوميك. كنتمنى ما نكونش كنزاد بزاف، بقاو عافاكم غير تفاعلوا معايا ما شي واحد يقول لي شنو كيفاش كتفهموا هادشي. الا كانت شي حاجه اللي ممكن تحبسوني فيها خصكم تحبسوني فيها دابا من الاحسن، لان كالعاده غادي نعطيو واحد 10 دقائق بور لي كيسيون بين كل بارتي والاخرى، هكذا باش ديما تبقاو متبعين شنو طاري، ماشي نبقاو زابين ولا كنطولوا شي مسائل اللي باينين وكنديروا العكس في مسائل اللي خصهم الشرح. صافي لحد الساعه كلشي كاين معنا 35 واحد، حتى واحد ما تيكتب لنا شي حاجه. الوغ كلشي واضح، كنزابش. واش كاين الصوت؟ واش واصل الصوت كلشي كيسمع ولا كنضرب وحدي ولا شنو؟ وي واش كاين معنا نساء فاطمه زهر؟ اين البقيه؟ الصوت مسموع لكلشي ولا كاين شي حاجه ماشي هذيك؟ حتى ما في مسالي يكتب ولا شنو؟ نضربو طلع نمشي السيت. اوكي الا كان كلشي مسموع انا اللي عليا كنديرو وبغيتو تسولو دبو راسكم. غادي ندوزو لي كورون دو لا بونسي ايكونوميك. انا غادي نهضرو على 3 كورون هما اكبر لي كورون اللي كاينين. بيان سور كاينين دي سوز ايكول اللي ما كيعتبرهمش التاريخ موجودين. غادي نبداو باهم ايكول اللي هي شنو؟ ليكول كلاسيك اللي بيها بدا الفكر. Puis on nous l'école marxiste, on termine avec l'école néoclassique.
l'école classique عندها 3 فونداتور. الاول شفناه قبيله هو جون باتيست سي، هو اللي خدينا لا ديفينيسيون ديالو بور لا سيونس ايكونوميك ولا ليكونومي بوليتيك. ولكن اهم لي فونداتور اللي معاه هو ادم سميث، دافيد ريكارد. Pour l'école, l'intérêt individuel est le moteur de toute action humaine. يعني المصلحة الشخصية هي اللي كتحرك ليكونومي وكتحرك أي أكسيون كدار entre les individus. Ces principes sont: les individus et les entrepreneurs ont des comportements rationnels en matière de consommation et de production. هنا كنقولوا بأن les individus أو les agents économiques كاملين عندهم des comportements rationnels يعني عقلانيين à 100%. كاين واحد l'autre principe اللي هو la main invisible. la main invisible اللي كنهضروا به على الضوء ديال الليطة. laisser faire laisser passer هادو دي سيستيم ولا دي مو اللي كتستعملوهم اللي مداخلين في السيستم ايكونوميك غادي نشوفوهم من بعد. le marché régulateur de l'économie يعني هنا كنهضروا على l'offre et la demande. Et enfin le rôle neutre de la monnaie يعني la monnaie نشوفوا l'inflation نشوفوا ديك العوامل ديالها. La deuxième école كتهضر على la pensée marxiste. كنقولوا بأن le marxisme est une analyse du système capitaliste et de ses contradictions. Le capitalisme engendre des deux classes sociales. Premièrement كتعرفوا les bourgeois وهما اللي كيكون عندهم لو كابيتال، وكتكون لا دوزيام كلاس لا كلاس بروليتاريين. كما قلت لكم هادشي شفتوه كامل شفتوه في الاجتماعيات في الجغرافيا، زعما ماشي الجغرافيا في التاريخ زعما كنعتذر. البروليتاريا الطبقه الكادحه كتخدم عند لي كابيتاليست. هذوك لي كابيتاليست كيستغلوهم كيعطيوهم شويه وكيديو بزاف. هنا كنشوفوا لو سيستيم ديال لو رابور ديال لي فورس اللي كاينين من هاد لي زانديفيدو، وكيوليو 80% خدامين المصلحه ديال 20%. هادشي واضح ما كنحتاجش نطوروا فيه، وهذه هي لا بونسي ماركسيست واضحه جدا. وكندوزو لا بونسي ريكارديenne qui ramène la valeur économique à la valeur du travail. Marx pense que le capitalisme exploite le travailleur en les subtilisant une plus-value. C'est le surtravail. يعني ملي كنخدموا اكثر من الطاقه ديالهم باش يعطيونا محصول اكثر ونبيعوه بثمن اكثر. هذا هو لو سيستيم وهذه واضحه كنظن محتاج الشرح حتى هي. و troisièmement كاينه ليكول نيو كلاسيك اللي كتهضر على عندهم 3 فونداتور هو كارل مينجر، ويليام ستانلي جيفون et ليون والاس. هذه هي l'école néoclassique. C'est le courant de la pensée économique qui naît dans la seconde moitié du 21e siècle. Elle se fonde sur 3 postulats. Le 19e siècle, je m'excuse. On a 3 postulats. Que les agents sont rationnels, comme les autres écoles. Leurs préférences peuvent être identifiées et quantifiées. On a l'analyse et la rationalité. On a les calculs économiques. Le deuxième postulat, c'est les agents cherchent à maximiser leur utilité tant que les entreprises cherchent à maximiser leur profit. Troisième des choses, les agents agissent chacun indépendamment à partir de l'information dont ils disposent. يعني كل واحد فينا كيدير واحد لاكسيون ولكن على حسب المعلومات اللي عنده. ما يمكنش مثلا الا كان غادي يوقع انقلاب ورئيس الدوله عارف ان كاين انقلاب غادي يدير واحد لاكسيون باش يحبس هادشي، ولكن الا ما كانش عارف ما يمكنش يدير شي اكسيون. هذا مثال بسيط ما عنده حتى علاقه بهادشي. و لا كاتريام بونسي سي لا بونسي ايكونوميك كونتمبورين. Il s'agit de la pensée keynésienne. كنا كنعرفوا كينز. C'est la succession des crises économiques, chômage des années 20 en Grande-Bretagne, la crise de 1929, a remis à cause la pensée néoclassique basée sur l'équilibre naturel dégagé dans une économie de marché. Déjà pour lutter contre le sous-emploi, يعني كندور le chômage ماشي سور-emploi يعني ماشي الناس خدامين بزاف واحد الشركه اللي ممكن تزوح لو نومبر دو بوست مي عندنا القل. يعني هنا كنشوفوا بان شركه ممكن تخدم 200 واحد تخدم 150. علاش؟ باش تكون راسيونيل وباش تربح اكثر وتخلصهم قل.
هذا هو لو سو امبلوا. ولي برينسيپ ديال هاد لا بونسي هما لابروش ماكرو ايكونوميك يعني نشوفوا لانتيغي جينيرال و لي زاغريغا ايكونوميك لي كالكول بريفيزيونيل لي زونتربرونور بحال كنشوفوا لو كنهضروا على الشيخ دافير بريفيزيونيل شحال ممكن نبيعوا شحال ممكن هادو هما لي كالكول بريفيزيونيل يعني ما نخليوش تنطيحوا في لا كريز ايكونوميك. لا دوموند افيكتيف كاينه لا دوموند ملي كنقولوا واحد المارشي فيه بزاف ديال لي دوموندور ولكن لا دوموند افيكتيف شكون هما هاد الناس اللي باغيين بصح هذيك السلعه وكيكومونديوها وكنشوفوا لي زاكسيون ايتاتيك باش نحلوا هاد المسائل. لا بونسي ليبرال ما غاديش نحتاجوها جينيرالمون هادشي كله كنا غير في واحد لانتروداكسيون هضرنا على لونشيرمون ديال لو كور عاشنو غادي يكون فيه tu entends rien واش كيسمع شي حد ولا الصوت مشى عند كلشي ولا شنو؟ الاخت مريم ما عرفتش واش كيسمعني شي واحد كاين واخا نكتب ليها عافاكم. Ok, c'est bon. J'espère تقعد على الصوت. دابا نتوما فهمتوا علاش غادي نهضروا في هاد لو كور جينيرال ياك. هادي هي لا بارتي الاولى. تعدي واحد الدقيقه حيت راسي دخلت للجو ما علينا. الوغ دابا غادي نشوفوا لو بروميير شابيتر اللي كيهضر على لي زاجون اي لو سيركوي ايكونوميك. لي زاجون ايكونوميك قلناهم قبيله باينين لي ميناج اللي هما انا وانت والاخر يعني شاك كونسوماتور كل دار مثلا كتسمى ميناج وهي من لي زاجون ايكونوميك اللي الدواء ديالهم هو لا كونسوماسيون. كاين لي زونتربريز اللي هما لي برودكتور كاين لي زادمينستراسيون الدواء ديالها هما انها تاسيوري لا ساتيسفاكسيون ديال لي بيزوان كوليكتيف كما شفنا قبيله. كاين لي بونك و لي زورغانيزم فينونسيي هما اللي كيمولوا هاد المشاريع وهاد الاقتصاد. وكاين لي بارتنير اكستيريور كنهضروا على نومبروز ريلاسيون ايكونوميك اي فينونسيير انتر لي بارتنير ناسيونال و اترونجير. انا كنهضروا على تو سكي امبور اكسبور كنهضروا على لي ترانزيتير كنهضروا على لي موفمون دو كابيتال لي موفمون هيومان هادشي كامل كيدخل في لي بارتنير اكستيريور. يعني اوترومون عندنا 5 ديال لي زاجون ايكونوميك وهاد لي زاجون مكلاسيين اون سيكتور انستيتيسيونيل بار لا كونطابيليتي ناسيونال. كاين لي اس ان اف و لي زي اف وكاين لي زو ا لي ا بي لي ا اس بي ال وكاين لي ميناج وكاين لو ريست دو موند. يعني هذا هو لو كلاسمون في لا كونطابيليتي جينيرال. لي اس ان اف هما لي سوسيتي نون فينانسيير وكاين لي انستيتيسيون فينانسيير كاين لي زونتربريز داسيورونس لي ادمينستراسيون بوبليك les administrations sans but lucratif, les économies privées, les ménages et le reste du monde. ما كنظنش بان محتاجين شرح كاملين. اما غادي تلقاو الا بغيتو الشرح تاع كل وحده اون ديتاي شنو كتعني راه كاين في لو سيبور دو كور. ندوزو مباشره لو سيركو ايكونوميك ما ناخذوش الوقت في هادشي اللي ما محتاجش بزاف ديال الشرح اللي واضح وباش نتعمقوا في الحوايج اللي مهمين كثر. لو سيركو ايكونوميك. L'analyse économique doit fournir une représentation simplifiée de l'économie pour faciliter son étude. Il existe 2 formes principales de représentation économique. L'une considère l'économie comme un ensemble de marchés où se confrontent une offre et une demande, et les entités économiques fondamentales fonctionnent de manière interdépendante, ce qui signifie que l'action de l'une de ces unités a des conséquences sur le comportement des autres agents économiques. هاد لا بروميير باسي كتقول بان لا لوا د لوفر لا دوموند هي اللي كتحكم في المارشي وكل اكسيون دارها شي اجون ايكونوميك من هادو اللي ذكرنا غادي يكون عندها تاثير مباشر على الاخر. كاين نوتر ديكري l'économie comme un circuit reposant sur un certain nombre de fonctions économiques essentielles, produire, consommer, etc., qui sont l'œuvre d'agents économiques spécifiques.
Ces différentes fonctions économiques sont reliées entre elles par des flux réels et monétaires. On a deux types de flux. كل sortie ديال flux monétaire كيكون في السونس كونترير ان فلو ريال. مثلا انا بعت لك بيسي خصك تعطيني فلوس. هنا انا الفلو ريال شنو هو البيسي الفلو مونيتير هو الفلوس اللي غادي تعطيني كلكو سوا لا فون ديالها شيك ولا اسبيس ولا اكسيتيرا. المهم كاينه واحد l'action face à l'échange. أنا واضحة شوية نهضروا على tout ce qui est macroéconomique ou microéconomique اللي هما l'analyse du système économique. غنشوفوا بأن les différents acteurs de la vie économique entretiennent des relations. Le terme flux est souvent utilisé pour caractériser ces relations. On a mis quand on a de l'échange ou les flux monétaires ou la réalité économique, la relation entre les deux agents économiques dont l'interdépendance constitue le circuit économique. Chaque agent économique est à l'origine de flux entrants et sortants, qui m'a dit là, on a qui est l'égalité liée à emploi égal à ressources. Ou les jeunes emploi c'est la production plus les importations. شنو نتجنا بلوس شنو دخلنا للبلاد من برا او الريسورس شنو هما لا كونسوماسيون انترميديير لا كونسوماسيون فينال لا اف بي سي اف سي لا فورماسيون brute de capital fixe. Il y a la valeur des biens durables acquis par les agents économiques étant utilisés dans le processus de production plus la variation des stocks plus les exportations. هذه هي l'égalité. Donc هكا تبعنا العلاقة شنو هي production plus importation égale consommation intermédiaire plus consommation finale plus FBCF plus variation de stock plus exportation. هذا هو السيركوي ايكونوميك. هذا هو لو بروميير شابيتر بان عندنا علاقة بين جوج ديال لي بارتي. عندنا هاد العلاقة متمثلة في دي فلو وحده غير وحده مونيتير ديما كيكون ان ايشونج وهذا كيعطينا بان لومبلوا او نيفو ماكرو ايكونوميك كيكون كيساوي لي ريسورس. لومبلوا هو لا برودكسيون بلس لي امبورطاسيون او لي ريسورس هما لا كونسوماسيون انترميديير اي فينال بلس لي بي سي اف بلس لا فارياسيون دي ستوك بلس ليكسبورطاسيون. هذا هو لو بروميير شابيتر. هذا هو لو سيركوي ايكونوميك وهذوك هما لي زاجون ايكونوميك. حتى الساعه كنظن بانها غتكون واضحه. غادي ندوزو نشوفوا لو ميكانيزم دو برودكسيون كتعملوا على ديكور. لا ايمان سميتو ديما في لاباج ديما في لاباج ديما تبعوا لاباج هكا لازم انكم ديما تعرفوا فوقاش كاين شي حاجه. يلا غادي نكملوا غادي ندوزو لا بارتي سويفون اللي كتهضر على لي ميكانيزم ديال لا برودكسيون اي دو لا ريبارتيسيون. La production correspond à l'activité de création de biens et de services destinés à satisfaire des besoins individuels ou collectifs. يعني كما قلنا قبيله كنهضروا على الانتاج كنهضروا على اننا نصايبوا ان برودوي ولا ان سيرفيس اللي يكون صالح la satisfaction d'un besoin, quel que soit l'individu ou un besoin collectif. La nature de la production. La production a plusieurs natures. Premièrement, il y a la production marchande. Finalement, support de cours. Le lien. Le lien directement. Pour le directement le lien, on va dire le ممكن تلاشارجيوه وحطيتو لكم الاخت صفاء. شكرا الاخت صفاء. اول لين ماشي انتروغابل اول لين انا كليكي عليه وغادي يتحل صافي سي بون تحل. اوكي يلا نكملوا. قلنا بان هاد لا برودكسيون عندها بليزيور ناتور. كاين لي برودكسيون مارشون وهما لي بيان اي سيرفيس مارشون اللي كيتباعوا عاديين. La production non marchande correspond à les services non marchands. Les services pour les non marchands. يعني كنبيعو مثلا غير le travail اللي غنديرهم كنبيعو شي سيرفيس كامل. La branche économique, il constitue l'ensemble des activités
qui concourent à la fabrication d'un produit donné. التسجيل غادي يكون حتى هو في لاباج اخت مريم. تجي اول دابا لا بروميير بارتي هي ديجا اون كور ونشوف واش توصلات ولا مازال. دقيقه باش كلشي راه كيتسجل باش يتحط لكم. هي قابل توصل يلا 30% مازال شويه الوقت وتكون محطوطه في السيت. وهاد لا دوزيام بارتي اللي حنا كنهضروا فيها دابا حتى هي غادي تكون اوكي. كما قلنا la branche économique, il constitue l'ensemble des activités qui concourent à la fabrication d'un produit donné. Puis le secteur économique qui regroupe toutes les activités des entreprises exerçant la même activité principale. أنا ملي كنهضروا على le secteur primaire, secondaire ou tertiaire يعني التقسيم ديال هاد الشركة في شمن سيكتور كتخدم. Puis les mesures de la production. كيفاش نعبروا هاد لا برودكسيون باش نعرفوا شحال نتجنا؟ كيتسموا لي زاغريغا دو برودكسيون. هي الاولى فيها لا فالور اجوتي. ديما كنسموا لا فالور اجوتي. شنو هي لا فالور اجوتي au niveau de l'entreprise? Il correspond à sa production propre, c'est-à-dire son effort accompli dans la fabrication d'un bien ou service. Il y a la production propre, c'est-à-dire l'effort accompli dans la fabrication d'un bien ou service. C'est-à-dire la valeur ajoutée. Mathématiquement, il y a la production moins la consommation intermédiaire. Et là, je vais la consommation intermédiaire. Ou la consommation intermédiaire هو ملي كتكون انت ماشي الكونسوماتور فينا، يعني كيكونوا واخدين البرودوي وكنديروا عليه واحد لا ترانسفورماسيون باش نعاودو نبيعو، وهذه ما كتدخلش في البيع دونك كتنقص، كنخليوها على برودكسيون. لو برودوي انتيريور بروت اولا لو بي بي، كنا كنعرفوا شنو هو لو بي بي، هي لا سوم ديال لي فالور اجوتي ياك، وكاين دي ديستانكسيون ما كاينش ندخلو فيهم. وكاين لو برودوي ناسيونال بروت qui mesurait la richesse créée par les agents économiques, quel que soit leur lieu de résidence. Le PNB c'est national, ou le produit national brut. Donc, elle a la nation complète. Donc, comme calcul économique, on groupe le PNB ou le PIB, plus le revenu reçu du reste du monde, moins ce qui est versé au reste du monde. كنزيدو داكشي اللي خرج وكنخرجو داكشي اللي خرج. سي بافصاي كنعتذر كانيش تجي تحمقني. سيب هاك سيب شي دابا واخا غادي نشوفو لي ليميت ديال هاد الميزور ديال البرودكسيون. هاد لي ميزور ديال البرودكسيون بيان سور يكونوا عندهم لي ليميت، حقاش ما غاديش يكونوا كيهضروا على كلشي اولا خداو كلشي بعين الاعتبار. دابا غنساو شي حاجه والناس اللي حاليا التباقي حتى هما تيعطيوهم لي ليميت ما عندهم شغل. Les agrégats de production présentent certaines limites dont la non-évaluation du travail des femmes au foyer. يعني المرأة اللي خديتها في الدار تيخدي واحد الترافاي وهذاك لو ترافاي ماشي رينيميري دونك ما تيدخلش في هذا لو كالكول، ولكن راه حتى هو سي ان برودوي كي دوا تيتر كالكولي واخا ما عندناش il n'est pas mesurable, mais bon, donc les limites là. Les activités informelles, l'équipe la prostitution, ce sont des activités informelles liées à un revenu ou le PIB. Si vous voulez, en absence d'information fiable, l'agent comptable intègre des postes omission ou ajustement. L'ajustement, le calcul, sont des astuces comptables. Les informations fiables. Le PIB et PNB ne tient pas compte du bien-être de la population. Tout ce qui est richesse, mais juste en termes monétaires, mais en termes réels. Le bien-être, il trouve normalement le PIB ou le PNB d'une population. La destruction du patrimoine et de l'environnement n'est pas mesurée et n'est donc pas sous-traitée du PIB car on ne raison qu'en termes de flux. مثلا السوسيتي اللي كدير البيضه راه كتدمر بشويه البيئه، ولكن ما كنقصوش هذيك لا ديستريكسيون ديال هذاك لو باتريمون
ديال هذاك لونفيرونمون اولا مثلا ملي كتكون عندنا اون ماشين اللي كتامورطا ما كندخلوش هادشي في لو بي بي علاش بقاش عندنا اون ديستركسيون ديال لو باتريمون وسورتو انا ملي نهضروا لي زانفراستركتور وداكشي بوي غادي ندوزو لي فاكتور دو برودكسيون اللي كيتقسموا جينيرالمون لثلاثه اول حاجه عندنا الريسورس ناتوريل لي ريسورس ناتوريل راهم باينين بوي عندنا لو ترافاي وهذا لو ترافاي كيقول بان عندنا اون بوبولاسيون اكتيف هي لا بوبولاسيون اللي خدامه ياك وعندنا لا بوبولاسيون اللي اون شوماج هاد لا بوبولاسيون الاولى كاين لا بوبولاسيون اكتيف اوكوبي اللي هما لونسوم دي بيرسون اون اج دو ترافاي اي كي ديكلا اكزercer لومبلوا يعني كل واحد قادر يخدم وخدام هي اكتيف اوكوبي وكاين اكتيف انوكوبي هما اللي عندهم لاج ديال الخدمه ولكن ما خدامينش هما لي شومور و تيقولوا بان الطو داكتيفيتي هو لا بوبولاسيون اكتيف سور لا بوبولاسيون توتال لان باش كنعرفوا شحال لا بوبولاسيون اللي نعرفوا نحسبوا الطو داكتيفيتي ديال لا بوبولاسيون بلا كنحسبوا الطو شوماج بالنومbre de chômeurs sur la population active ou la productivité du travail c'est la valeur ajoutée sur la quantité de travail utilisé هادو دي كالكول ديال الماكرو-économique puis كندوزو لو كابيتال اللي هو لو troisième facteur ديال la production كابيتال كاين هو الكابيتال تكنيك tout ce qui est consommation intermédiaire et capital fixe كاين l'investissement كاين لا اف بي سي اف اللي شفنا قبيله المهم لو كو غادي يتعاود يتحط لو لين ديالو باش تعاودوا تسمعوه في لاباج تسجلات لا بروميير بارتي وني في لا دوزيام بارتي Alors, elle comprend l'ensemble des dépenses effectuées par les branches marchands et non marchands pour accroître leur capital fixe, déduction faite des ventes de matériel d'occasion. Elle comprend également les dépenses de grand entretien ainsi que la valeur des biens incorporés à ces biens. Le support de coût des exemples ديال la FBCR au Maroc واخا شويه القدام ديال 2004 وهنا نشوفوا لي تيب دانفستيسمون هادو ما نطولوش فيهم لان هادشي ما غتحتاجوش ديما اللي كتعرفوا لو كو كنحاولوا نحطوا لكم شوز كي ايتول ليكزامان غنشوف هنا شنو باقيين ممكن تحتاجوا انا غادي ندوزو للتروازيام شابيتر يعني ابارتير من لاباج 30 سي ولا لاباج 30 ديريكتومون غادي نشوفو ببساطه اولا بزاف شنو هما لي برينسيبو يوتيليزاسيون ديال لو ريفوني اولا كانت عندنا لا نوسيون الاولى هي لا نوسيون دو كونسوماسيون عندنا مثلا كتدخل واحد الصالير عندك 1000 درهم في الشهر 1000 درهم نديرو 3000 درهم في الشهر باش تجينا ساهله في كالكول 3000 درهم كنتي لا كونسوماسيون ايغال لو ريفوني كان عندنا 3000 درهم دونك لا كونسوماسيون هي 3000 درهم بوي مع لافونسمون ولات عندنا لا نوسيون ديال ليبارني ولكن كنقولوا بان كان عندنا 3000 درهم ولكن خصنا نخليو او موان واحد نديرو مثلا 500 درهم خليوها كل شهر هكا باش نلوتيو كونتر لي في لي سيكوندير اللي كيجيو باغ اكزومبل فواياج مرضي شي حاجه بحال هكذا يكون عندنا واحد الفلوس شايطين باش نستعملوهم بوي دخلت هنا لا نوسيون ديال الانفستيسمون بويسك اون في ليبارني هذيك 500 درهم اللي نحيدو كل شهر بس ما نخليوها محطوطه نقدروا نزيدو منها نخليو 300 درهم ونشدو 200 درهم كل شهر ونديرو بها واحد الانفستيسمون quel que soit l'investissement, achat et revente, placement de la bourse, هادو بزاف ديال لي ميثود اللي ممكن يداروا اون تيرم دانفستيسمون باش ندخلوا واحد الريفوني سيبلومونتير وهكذا غادي ناليجيو لا كونسوماسيون ديالنا نزيدو في ليبارني وكنديرو لانفستيسمون هذه بكل بساطه لي تيب ديال ريبارتيسيون ديال الريفوني كيفاش ممكن يداروا ولكن بزاف ديال لي لوا ما غاديش نهضروا عليهم حيت ما غاديش يفيدونا بشي حاجه
On a mis comme les exemples en termes de ménage, on va appliquer aussi là les agents économiques qui ont le chèque, qui ont le besoin de l'hôpital. يعني الشركة كتدخل واحد المدخول بوي ولا كدير l'épargne هنا اللي كنهضروا على en termes ديال la fiscalité en termes ديال سميتو en termes de la fiscalité c'est là le report à nouveau شي حاجه كتبقاو كنعاودو نخدموها العام الجاي بوي كنقلبوها انفستيسمون اوغمونطاسيون دو كابيتال هاد لي فورم كاملين هما في هاد المساله ديال لو دوزيام ميناج اللي هو لي برودكتور. غندوزو لا نوسيون ديال لو مارشي نساليو بها نشوف باقا شي حاجه بغا نسالو عليها نو اخر نوسيون غادي نشوفو هي لا نوسيون ديال لو مارشي باش نساليو لو كور ديال اليوم. نشوف لكم هنا باج quelle page c'est la page 39. Donc le chapitre ديال le marché غادي نشوفو فيه une définition ديال le marché نشوفو les composants ديال هذا المارشي l'équilibre ديالو l'élasticité prix et les formes de marché. Notion de marché, c'est un marché, c'est un lieu de rencontre entre l'offre et la demande d'un bien. À la définition très simple, les mots qui système les exemples. La demande, c'est les diverses quantités d'un bien que les consommateurs veulent et peuvent acheter à différents prix durant une période donnée. Par exemple, les quantités demandées de DVD en fonction des prix sans consommer. Les prix en dirhams et la quantité demandée par mois. مثلا لك البري ب 50 درهم 300 كونتيتي دوموندي يعني 300 دي في دوموندي بار موا تزاد لو بري كتبقى تهبط لا دوموند فوق ما كتزاد لو بري كيهبط لا دوموند كتزاد لو بري كيهبط لا دوموند تنوصلوا لو بري 250 درهم وكتبقى لا كونتيتي دوموندي غير هي 100 دونك كيبقى واحد لو كالكول باش نخليو لو بري لي ريزونابل اللي غيعطينا بلوس دو كونتيتي و بلوس دو بينيفيس. هنا كذا بويس l'emploi la demande كنشوفوا الكور ديال الوا لا دوموند كل ما تزاد لو بري كتنقص لا كونتيتي كل ما تزاد لا كونتيتي كينقص لو بري. Puis غنشوفوا l'élasticité ديال البري ولا دوموند كيفاش كتطلع البري بارابور لا دوموند كيفاش كيهبط لو بري بارابور لا دوموند. Les régimes ديال هذا لو مارشي كاين لا théorie néoclassique du comportement du producteur et du consommateur explique comme le prix d'équilibre et la quantité échangée sont déterminés dans une structure de marché hypothétique de concurrence pure et parfaite. انا غادي نشوفوا ابري لي ريجيم ديال المارشي اللي كاينين كاملين هادي احسن حاجه هو لا كونكورونس بيور اي بارفيت. Les marchés réels ne satisfont pas l'ensemble des conditions posées par le modèle de CPP. De l'incomplète vérification des hypothèses de la CPP résulte l'explication des structures de marché en termes de concurrence imparfaite. Puisque même que je montre le modèle parfait, dire la concurrence pure et parfaite, عندنا d'autres modèles اللي فيهم la concurrence imparfaite بحالاش بحال la théorie ديال le monopole, la concurrence monopolistique, l'oligopole هادشي كاملين شفتوهم في الباك. ولكن غنشوفوا لا نوسيون المهمه ديالنا هي لا سي بي بي شنو هما لي زيليمون اللي فيها 5 ديال لي زيليمون. Premièrement, l'automaticité. Il existe un grand nombre d'acheteurs et le vendeur. Aucun ne peuvent influencer le marché. يعني حتى واحد ما يقدر يتحكم في ذاك المارشي. العدد ديال مثلا اللي كيشريو قد العدد تاع اللي كيبيعوا يعني concurrence pure et parfaite. L'homogénéité des produits. يعني le produit est considéré comme identique par tous les acheteurs. Le seul critère de choix est donc le prix. Alors c'est quoi un produit بحال مثلا بحال هاد التليفون اللي بحال الاخر اللي كيبقى الفرق في الثمن. La libre entrée est libre sortie. يعني ممكن le producteur et tous les acheteurs sont libres d'entrer sur un marché et d'en sortir. يعني ممكن تمشي لاي مارشي في اي دوله في اي بلاصه وتخرج منه فوق ما بغيتي وتدخل فوق ما بغيتي. كاين عاوتاني la mobilité ou le quatrième facteur. Les facteurs de production peuvent se déplacer librement d'un marché à un autre. Les facteurs de production ثلاثه اللي شفناهم قبيله. Et enfin, dans la transparence, l'information est parfaite, c'est-à-dire connue de tout et sans coût. يعني كل شيء ممكن يعرف
كاع المعلومات على لو برودوي او فابور بلا ما يخلص شي حاجه باش يعرفها. واضحين هذوما لي 5 برانسيپ ديال لا سي بي بي. لو مونوبول باين هو شي واحد كي مونوبوليزي لو مارشي عنده بوحدو داك لو برودوي تيبيعو بالثمن اللي بغا. كاين لو مونوبول ليغال اللي كتعطي الدوله شي حاجه ولا لي بروفي ولا droits d'auteur ولا واحد البار امبورطونس ديال ريسورس كلي. مثلا عنده الذهب هذا كيسميوه لو مونوبول ليغال. كاين لو مونوبول ناتوريل ما كنعتبر ماشي الذهب لان الذهب كيدخل في لو مونوبول ناتوريل لان حاجه ناتوريل ماشي جايه بوحدها بحال لا ديستريبيسيون دلو. بحال مثلا في المغرب عندنا لوينو كان في الاول كان داير مونوبول. كانوا قبل في الاندستري ديال التيليكومونيكاسيون كان عندنا اتصالات المغرب دايره المونوبول. دابا عندنا في الترونسبور ديال الفوا فيروفيير عندنا لو ان سي اف مونوبول. ولكن هادو دي مونوبول كي سون ليغال غاتشوف ليهم الدوله. وغادي ندوزو المونوبوليس لا كونكورونس مونوبوليستيك. هنا ملي كتكون عندنا مثلا غير قريب على المونوبول ماشي فرق كبير ولكن تيكون عندنا بزاف ديال سميتو تيكون عندنا ثلاثه لي كونديسيون خصهم يكونوا ما نكونش على كونديسيون وحده باش ما تكونش غير وحده. libre entrée et sortie ديال لي فيرم دون لاندستري à long terme le surprofit égale à zéro. يعني كنقولوا le taux d'investissement tend vers zéro. يعني chaque firme dispose de sa propre clientèle ou chaque entreprise considère les prix des concurrents comme donnés. Chaque firme détient un monopole d'innovation sur son produit, quelle que soit marque, différence de présentation, d'emballage, de la localisation géographique, etc. Cependant, ce monopole est relatif car les produits sont tous de même proches. En concurrence monopolistique, l'élasticité prix de la demande est plus ou moins inélastique. مثلا بحال نعطيو شي اكزومبل باش مابقاوش كنهضروا بزاف داكشي اللي شويه تيوريك. مثلا كنهضروا على لي ستاسيون د الغازوال. عندنا افريقيا عندنا اوليبيا عندنا شي حاجه بتروليوم عندنا بزاف ديال هادو. ولكن كل وحده عندها واحد المونوبول في واحد لو دومين. مثلا اوليبيا عندها مونوبول في ديك النفط ديالو ديال ليبيا كاع ما يمكنش تلقى شي حاجه ديالو تما من غير ليبيا فهمتي. افريقيا سي انترناسيونال جاي من الميريكان ابخي ملي كيجي من الشام يعني دول الخليج العربي كامله هو افريقيا. عندنا البتروليوم يعني كل شركه عندها المونوبول في واحد لو دومين. داكشي سي با المونوبول ريلاتيف حقاش كاين اللي كيعجبو ستاسيون افريقيا كاين اللي ما كيعجبوش داك الغازوال ديال ستاسيون افريقيا. كل واحد كيفاش كيبان ليه. كاين لوليغوبول c'est une situation où un nombre limité d'entreprises se partagent un marché. مثلا كيكون عندنا غير 5 ديال لي فونتور في داك المارشي. حتى هذا المارشي اللي ذكرت دابا فيه اوليغوبول لان كاينين شركات قلال اللي شادين لو مارشي. وهنا غادي نكونوا سايرين على البارتي. كنتمنى نكون هضرنا على بزاف ديال الحوايج. ما بغيتش نتعمق في الحوايج اللي تافهين لان ما غاديش يفيدوكم في والو ما كيتحطوش كوم سوجي داكزا. ولكن كنتمنى شي لقاء كامل يكون مفيد. إلا كنتو باقيين معانا عندكم شي تساؤل شي استفسار شي حاجه هذا هو الوقت. لحد الساعه كلشي غيتسجل وغادي يتحط معاكم في لاباج.